السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احلى ستات بيوت في الدنيا، اخواتي واحبابي؟ اتمنى يا رب دايما تكونوا بخير وباحسن حال. قبل ما نبدا فيديو النهارده نبدا بالصلاه على النبي. صلوا على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. فيديو النهارده فيديو بسيط جدا زي ما انا كتبت لكم في العنوان. هي وصفة مش مكلفة خالص. الوصفة ديت النهاردة كلفتنا كام؟ كلفتنا حوالي 15 جنيه أو 17 جنيه بالكتير جدا. الوجبة ديت هتكفي كام فرد؟ هتكفي 4 أفراد. تمام. وجبة صحية سهلة وسريعة وفي نفس الوقت مش مكلفة خالص. في ظل الظروف اللي احنا فيها محتاجين ان احنا نحاول على قد ما نقدر ناخد فايدة كل حاجة وفي نفس الوقت ما نكلفش تكاليف عالية، لان احنا في الفترة ديت يعني ظروف البلد وظروف الحياة اللي احنا فيها، فكل حاجة حوالينا بقت غالية، فاحنا عايزين ناخد فايدة لجسمنا وفي نفس الوقت ما نتكلفش تكاليف غالية. ومش حياتنا تبقى لحمة وفراخ. اللحمة وفراخ مش هم دول اللي بيغذوا جسمنا. اللي بيغذي جسمنا الخضروات، الخضار، الخضرة، السلطات، الحاجات دي كلها اللي بتغذي الجسم. مش كل حاجة هتبقى لحمة وفراخ. تمام. هنعمل النهاردة وصفة بسيطة بس لذيذة جدا وطريقتها سريعة جدا، مش متعبة مش مكلفة. هنشوفها مع بعض دلوقتي، بس فضلا منكم تابعوا الفيديو للآخر علشان تشوفوا كل الطريقة وكل الحاجة مظبوطة معانا. تابعوني لآخر الفيديو. يلا نقول بسم الله ونبدأ فيديو النهاردة. اول حاجة انا محتاجة كده بطاطساية او بطاطستين وسط يكونوا متقطعين مكعبات، ومحتاجة جزراية متقطعة مكعبات. تمام. طبعا الحاجة تكون مغسولة كويس. ومحتاجة كوسة على قد بقى ما هتقدري تجيبي، على قد احتياجات البيت. هتجيبي كيلو، هتجيبي كيلو الا ربع، هتجيبي كيلو ونص. ومحتاجة فلفل اسمر. التوابل بتاعتي النهاردة فلفل اسمر وملح ومرقة دجاج او مرقة لحمة، بس مش اكتر من كده. مكونات سهلة وطريقة اسهل من المكونات، وهنشوف مع بعض هنعملها ازاي. محدش بس يطلع من الفيديو ويقول ايه المميز فيها او ايه الحاجة الجديدة اللي هي هتعملها. لا، احنا بنعمل حاجة ممكن تكون زي بعض، يعني الطبخ كل واحد، بس الفرق اللي بيبقى كل واحد ليه التست بتاعه. تمام. فانا حابة ان انا اوريكم التست بتاعي في الطبخ علشان برضو اللي مش عارف الطريقة دي يستفيد منها، لان الطرق بتختلف وكمان الطعم بيختلف والنفس بيختلف. تمام. انا كده هقطع الكوسة معايا، هقطعها بالطريقة اللي انتوا شايفينها دي، اللي هي تبقى متقطعة بميل شوية علشان بتكون طبعا شكلها احلى في الاكل، غير الطريقة التقليدية اللي هي التقطيع الدواير دي. زهقنا من شكل الكوسة بالطريقة دي، فاحنا بنحاول نجدد بحيث ان احنا نشجع افراد الاسرة ان هم ياكلوا. تمام. وبنعمل الحاجة بتست كويس، بنكهة كويسة، علشان نشجعهم ان هم يدوقوا الاكل يلاقوه طعمه حلو ويتشجعوا ان هم ياكلوا. تمام. طبعا الكوسة فوائدها كتير جدا، فوائد عظيمة، من ضمنها ان هي بتقوي المناعة، بتقوي عضلة القلب، فيها تغذية عالية جدا وقيمة غذائية عالية جدا للجسم. بس للأسف في ناس كتير مش بتحبها. طب انا عايزة اعرف اللي مش بيحبها ده انتوا جربتوها؟ جربوها، يعني دوقوها قبل ما تقولوا مش بنحبها. وبرضو امهاتنا وستات البيوت لو احنا عملناها بطريقة مختلفة اكيد افراد الاسرة هيتشجعوا ان هم ياكلوها. بلاش الطرق التقليدية بتاعتنا. تمام. احنا هنعمل الحاجة بطريقة مختلفة بحيث ان احنا نشجع افراد الاسرة ان هم ياكلوا. تعالوا نشوف مع بعض دلوقتي. بعد ما قطعت الكوسة انا هحتاج طاسة تكون سخنة، تكون حطاها على النار كده، وتكون سخنت سخونية اللي هي السخونية المتوسطة. تمام. هبتدي ان انا انزل عليها بمعلقة سمنة صغيرة او معلقة زبدة. تمام. بس ما نكترش في الايدام بتاعها. تمام. هنحتاج معلقة زبدة صغيرة او معلقة سمنة صغيرة. تمام. ولو هنحط معلقة زبدة يبقى نحط معاها شوية زيت علشان الزبدة ما تتحرقش. تمام. هستنى كده عليها ان هي تبتدي ان هي تسيح على النار، وهبتدي انزل بالمكونات. اول حاجة طبعا هنزل بيها اللي هو الجزر. ليه نزلت بالجزر الاول؟ لان الجزر هو بياخد السوا بتاعه بيبقى اعلى من سوا الكوسة ومن سوا البطاطس. الكوسة والبطاطس بيستووا يعني بطريقة سريعة جدا،
لكن الجزر هو اللي بياخد سوا اكتر منهم. تمام. فهبتدي كده ان انا اديله تشويحه على النار، وبعدين هبتدي ان انا انزل بالكوسه بتاعتي وبرضو اديلها تشويحه على النار. طب ليه انا بشوح الخضار بتاعي؟ الخضار بتاعي لما بعمله على طول على الاكل دايركت كده بيفقد القيمه الغذائيه بتاعته. الحاجه لما بتستوي كتير قوي على النار، الخضار بالذات بيفقد القيمه الغذائيه بتاعته، بينزل كل السوائل بتاعته وبينزل كل الفايده بتاعته في السوا. فانا لما ابتدي ان انا اديله صدمه كده الاول على النار، فانا كده بقفل الغشاء بتاعه اللي هو بيبقى بداخله الميه بتاعته او الفايده بتاعته. فانا كده ايه، حبست الفايده جوه الاكل، غير لما احطها على طول على الاكل وعلى السوا دايركت. بعدها على طول احنا بناكل بس مش بناخد فايده اي حاجه، لان القيمه الغذائيه كلها ضاعت في السوا. لكن لما نعمل الخضار بالطريقه ديت، فهي الصدمه بتاعت الإدام ديت بتقفل الغشاء بتاعه او السمك بتاعه، فبتحتفظ بالسوائل والفايده بتاعته كلها جوه. تمام. بس كده. ونزلت بعدها بالبطاطس. طبعا احنا هنشوحهم مش كتير، يعني حوالي 5 دقايق او 10 دقايق بالكتير جدا على النار، بحيث ان هما بس يكونوا خدوا لون كده اللي هي داخله على سوا. تمام. هنزل بقى بالفلفل الاسمر بتاعي علشان طبعا اديله نكهه كويسه، بيبقى الخضار ده متشوح مع التوابل، فبيدي نكهه حلوه جدا للاكل. تمام. وابتدي برضو ان انا اديلها تقليبه كويسه واسيبها تستوي شويه على النار، مش اللي هي تستوي زي ما قلت لكم، يا دوبك تاخد لون. تمام. ببقى انا كده خلاص قفلت او حبست السوائل بتاعتها والفايده بتاعتها. لما اجي بقى اعمل الاكل بتاعي، انا كده واخده القيمه الغذائيه كامله، مش الاسم اللي احنا ناكل خضار وخلاص، لا، الطريقه الصح هي اللي بتفرق معانا، هي اللي بتدينا التغذيه الصح. تمام. بس كده هحتاج بقى حله فيها ميه مغليه، او لو عندك مرقه شوربه لحمه مثلا او شوربه فراخ. انا عندي شوربه لحمه فهستخدمها في وصفه النهارده. تمام. التوابل اللي انا هحطها معاكم او المرقه ديت اللي انا حطيتها اللي هي مكعب المرقه ديت، لو انت عندك لحمه شوربه لحمه او شوربه فراخ ما تحطهاش. انا بس بعمل لكم الطريقه لو انتوا هتعملوها على ميه بس مغليه. تمام. فحطينا مكعب مرقه، وبعدين حطينا شويه ملح. تمام. والفلفل الاسمر طبعا مش هنحط لاني احنا حاطين على الاكل بتاعنا. تمام. وابتدي كده ان انا انزل بالخضار بتاعي واسيبه يستوي على النار. في ناس بتحب تحط مع شوربة الخضار دي تحط معاها كرفس او تحط معاها البسلة او الفاصوليا كده. بس انا عن نفسي واحنا في البيت يعني مش بنحب الطريقة ديت، لكن احنا بنحب الطريقة اللي هي تبقى فيها الكوسة والبطاطس والجزر بس، مش اكتر من كده. الطريقة اللي انا وريتها لكم دلوقتي دي هي بتبقى اطعم كتير، بس انتوا لو عايزين تعلوا القيمة الغذائية فتقدروا ان انتوا تضيفوها. بس كده. بعد ما استوت نبتدي بقى ان احنا نغرفها مع بعض، ونبتدي ندوق بقى الطعم ونشوف الطعم بقى معانا ايه. بس طبعا وهي على النار كانت ريحتها روعة، غير طبعا الطريقة التقليدية اللي كل الناس بتعملها. اعمليها بالطريقة دي وشمي ريحتها ودوقي طعمها، وبجد هتدعيلي. طعمها بجد والله حلو جدا، وريحتها كانت على النار كأنك بصي بتطبخي حاجة مميزة كده او حاجة غالية، بس بجد ريحتها كانت طالعة حلوة جدا. وبعدين الطعم مختلف جدا. جربوها وقولولي رأيكم ايه، وان شاء الله هتعجبكم. في ناس بقى بتحب تاكل شوربة الخضار دي مع نص ليمونة، وده الأفيد طبعا ان احنا نحط ليمونة عليها، لان بنعلي طبعا القيمة الغذائية اكتر. الليمون بيقوي المناعة، وكمان بيعمل فايدة كتير جدا في الجسم. فاحنا لو عصرنا عليها ليمون واكلناها تبقى طعمها اطعم، وفي نفس الوقت احنا علينا القيمة الغذائية. تمام. هحط كده معاها نص ليمونة، وبألف هنا وشفا. ويا رب الطريقة تعجبكم، ويا رب تجربوها وتقولولي رأيكم فيها ايه. اشوفكم ان شاء الله في فيديوهات تانية كتير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.